لكم أن تتخيلوا أن هذه المحمية في حي الشفا بالرياض، وبالأصح في سطح بيت مشاري الشريمي صاحب 34 عاما، والذي جمع أكثر من 40 نوعا من الطيور لتصل إلى أكثر من 200 طير في هذه المحمية الصغيرة. أنا بديت هاوي من يوم كنت صغير، يعني من تقريبا الابتدائي. بعد الموضوع اتطور من طير لطيرين، وكل ما لها أشوف ليش الشغف اللي فيني يزود، وهويت هذا الشيء بشكل كبير. حاليا الحمد لله وصلت مرحلة الاحتراف في الطيور، وعندي طاقة لازم أطلعها. أبو ناصر جعل هذه المحمية سببا لبناء جيل مستطلع ومتعلم في عالم الطيور من خلال مبادرتها التي تسمح بزيارة الأطفال لها مجانا على مدار 6 أيام في الأسبوع. والله أول شيء المبادرة هذه زي ما أنت يعني تسعد الطفل ترجع لك السعادة، وفي نفس الوقت هي للأطفال جميلة جدا، تخليه يثق في نفسه ويصير جريء مع الطيور. بعضهم عنده خوف من الحيوانات ولا يدري كيف طريقة علافتها. الحمد لله الحين يعني تجوني زيارات الأطفال ما ودهم يطلعوا مع أهلهم. الشعور ما يوصف، بحكم ما شاء الله الحين الطيور الصغار هذه توقع على يد الطفل تغمره السعادة. فهذا الحمد لله يعني كثير من الأطفال ما يحصلون الشيء هذا، فهم الحمد لله موجود في طريقة معينة هو يسويها، وهذا كل هذا مقتبس من مشاري الله يعطيه العافية. مدينة الرياض تفتقر إلى المحميات الترفيهية والتعليمية، فبمثل هذه الأماكن ستصبح وجهة أساسية للعوائل والأطفال والشباب أيضا لقضاء وقت ممتع في نهاية الأسبوع. مهند المالكي للإخبارية، الرياض.